فيديو جديد النهارده عشان الفيديو ده طلب مني كتير جدا، وهنتكلم عن ازاي تقدر تستفز كل برج من الابراج. يعني انت لو عايز تستفز اي برج من الابراج ازاي تعرف تستفزه وتغيظه وتضايقه. يعني طبعا انا مش عارفه صوت واضح ولا لا عشان بتكلم على العربيه، فقولوا لي هو واضح ولا لا عشان ده لايف. يعني طيب خلونا نبتدي. اول حاجه برج الحمل هو اول ابراج او البيبي بتاع الابراج. ازاي تستفز برج الحمل؟ هو ان انت تكون بارد. يعني برج الحمل برج متهور خلقه ده قوي، هو بيكره البرود وبيكره الناس البطيئه والناس اللي عندها لا مبالاه او الناس اللي مش اكتف كده، مش هايبر زيه. عشان تقدر تستفز برج الحمل يبقى ان انت على طول بقى ايه، تبقى بارد كده، تبقى عندك لا مبالاه كده، تبقى هادي قوي بقى ومش مطنش، عندك لا مبالاه في الموضوع ده بيستفزه. تاني حاجه ان انت تعند معاه، لان برج الحمل برضو من الابراج العنيده جدا، فلما حد يلاقي حد عنيد وما بيسمعش الكلام دي حاجه بتستفزه قوي قوي. يعني يفضل يقولك الحاجه كذا مره وانت تطنشه، بحس ان انت مش مهتم بكلامه. طيب تاني حاجه برج الثور، وانا برج الثور ده من الابراج الصعبه. يعني ازاي تقدر تستفز برج الثور؟ دي حاجه صعبه عشان برج الثور من الابراج الهاديه اللي مش يعني ما بيديش ردود افعال سريعه، بلس كمان مش بيبين ردود افعاله، فهو عنده الحاجتين، ولا بيبين ردود افعال وهو هادي وساكت شويه، فمحتاج تكنيك بقى وحاجات كده. يعني هو عنده مايند جيمز كتيره قوي، فاحنا لازم نتكتك لبرج الثور ده. تستفز برج الثور ان انت يعني تخلي تقول له يعتذر لك، تخليه يعتذر لك وهو ما عملش حاجه غلط. برج الثور دماغه ناشفه جدا وعنيد قوي قوي، فان انت تقعد بقى تخليه يعتذر لك وتخليه تحسسه ان هو غلطان وهو مش غلطان، او تقول انت غلطت وهو مش غلطان، دي حاجه فظيعه. فهو بيكره الجدال، يعني ما بيحبش الجدال الكبير او النقاش، لحد النقاش الطويل هو ما بيحبش المجادله ولا بيحب النقاشات الطويله خالص، ده برج الثور. فلما انت تقعد تجادل فيه تقول له لا انت غلطت، انت مش عارفه ايه، انت كان المفروض تعتذر، او انت المفروض تعتذر لي، وهو مش مقتنع ان هو غلطان، دي حاجه بتستفز. وان انت كمان تكون بتتجادل معاه بغباء، يعني هو ما بيحبش المجادله بغباء خالص. بعد كده ندخل على برج الجوزاء. اكتر حاجه تستفز برج الجوزاء هو ان انت تقيد حريته، يعني ان انت تعمل له كده تمسكه من... هو بيحب الحريه، بيحب الانطلاق، بيحب الخروج، بيحب الفسح، ما بيحبش حد يقيد حريته. فان انت تقعد تقيد حريته دي حاجه بتستفزه جدا. وتاني حاجه ان انت تصدمه اللي هو يعني ايه، يبقى متوقع منك حاجه وفجاه تلاقيك عملت حاجه تانية خالص، دي حاجه برده من الحاجات اللي ممكن تصدم قوي برج الجوزاء وتخليه في شعر كده، اللي هو ايه ده انت ازاي عملت كده فعلا، وانت بتهزر انت عملت كده معايا. يبقى متوقع حاجه ولاقي رد الفعل او لاقي الفيدباك حاجه تانية خالص. طب بس الناس بتتفرج عليها انا مش عايزه اوريكم. طيب تالت حاجه، او دخلنا على برج السرطان. برج السرطان برج رومانسي جدا وبرج حنين وبرج جدع وعطوف. اكتر حاجه تستفز برج السرطان تكون انسان قليل الذوق، او تكون يعني ناشف كده، او تكون طف، لان هو بيحب يعني هو بيحب الذوق، بيحب الذوقيات، هو شخص حساس، فما بيحبش الناس قليله الذوق. فان انت تكون قليل الذوق مع برج السرطان دي حاجه هتضايقه وهتستفزه قوي. هو شخص رومانسي جدا فبيحب الكلام الحلو، بيحب الحنيه كده، فان انت تكون شخص ناشف او شخص جاف في مشاعرك دي حاجه برده بتستفز برج السرطان قوي قوي. والحاجه الثانيه ان هو يحس ان انت، هو برج السرطان الابراج المتحفظه، فيحس ان انت ما بتسمعش كلامه ومتسلط وعنده تحفظ. فكمان لما يحس ان هو مثلا قالك على حاجه كذا مره وانت بتعمل عكسها يحس ان انت ما بيحبش حد يقلل منه، فان انت بتتحدى دي حاجه ممكن تضايقه جدا جدا جدا. طيب ندخل بعد كده على اخر برج هقوله، وبعد كده هنقفل فيديو ونعمل سلسله الابراج الثانيه برج في فيديو ثاني، هو برج الاسد. برج الاسد يا جماعه من الابراج اللي عنده الايجو بتاعه عالي شويه، يعني هو بيبقى شايف نفسه كده وشايف نفسه دايما ان هو عنده بيلمع كده، هو دايما بيلمع وبيحب الاضواء وبيحب اللمعان كده. فاكتر حاجه ممكن تستفز برج الاسد هو ان انت تقعد تعاتبه وتلومه وتقعد تعلق عليه، يعني تعلق على تصرف عمله، تعلق على شكله، تعلق على رياكشن عمله. هو بيحب يبقى بيرفكت قوي زي العذراء، يعني هو في الحته دي زي العذراء، فهو ما بيحبش حد يعلق عليه، ما بيحبش حد يديله كومنتس، ما بيحبش حد يقعد يلومه ويقعد يعاتبه ويقعد يقول انت ما عملتش وعملت وسويت، دي حاجه بتستفزه جدا. طيب والحاجه كمان اللي بتستفز برج الاسد قوي ان انت تحطه في مواقف كبيره، لان الاسد من الابراج الغيوره جدا جدا، فالاسد من الابراج اللي عندهم يعني غيرتهم قويه قوي، فهو بالتالي ما بيحبش يعني ما بيحبش حد يستفز الحته دي فيه. فهو برج الاسد لو انت حسسته بغيره دي حاجه بتضايقه قوي، لان الموضوع ده بيبقى ايه، هو ناري زي الحمل على فكره، الحمل برضو الغيره بتستفزه قوي لان هو شخص ناري،
فالابراج الناريه بيبقوا غيرين شويه في حته الغيره دي، بتستفزهم شويه. طب هقول اخر برج هو برج العذراء، بعد كده هكمل الفيديوهات الثانيه في فيديو ثاني عشان الفيديو قرب يفصل او موبايلي قرب يفصل. برج العذراء بقى، انت بتكلم عن نفسي، انا في حاجات كتير جدا بتستفزني. اول حاجه عدم الاهتمام بالنظافه الشخصيه. برج العذراء من الابراج اللي بيحبوا الناس النظيفه قوي، بيحبوا النظافه، بيحبوا الناس اللي بيهتموا قوي بنظافتهم الشخصيه. فلما يكون في شخص ما بيهتمش بنظافته الشخصيه دي حاجه بتستفز برج العذراء جدا وبتضايقه، بتحسسه ان انت مش شخص نظيف كده. تاني حاجة ان انت تتدخل في حياته. برج العذراء ما بيحبش حد يمشي كلامه عليه، فبرج العذراء من الابراج اللي ما بيحبش حد يمشي كلامه عليه، ما بيحبش حد يفرض سيطرته عليه. هو برج متسلط، فبالتالي بتبقى مش حاجة لطيفة بالنسبة له، او مش حاجة حلوة ان حد يبقى عايز يتسلط عليه او يمشي كلامه عليه. دي حاجة بتضايقه جدا وحاجة بتزعله قوي قوي. فبرضو العذراء اديله البيرسونال سبيس بتاعته. يعني كمان في حاجه تانية من برجي بقى، فانا حافظه نفسي برج العذراء اللي بيضايقه ان انت تحسسه بالنقص، لان هو بيحب الكمال، بيحب البرفكشن، يعني بيحب كل حاجه تبقى بيرفكت كامله. فبالتالي لما انت تحسسه ان هو ناقص في حاجه او في حاجه عنده مشكله او تنتقده، دي حاجه بتضايقه قوي، ان هو مش بيرفكت، يعني ان في حاجه ناقصه عنده، لان دايما بيحب يبقى الطب في كل حاجه. او ان انت تتفوق على برج العذراء، دي برضه حاجه بتستفزه قوي، عشان برج العذراء من الابراج اللي بيبذل مجهود جدا، بيحب التحدي. ان انت تتفوق عليه في التحدي دي حاجه بتغيره. قولوا لي الكلام ده مظبوط ولا لا، قولوا لي بتتفرج عليا من فين. واحد برضو تحت اكتب لي في التعليقات هو برج ايه واكتر حاجه بتستفزه. هنكمل بقيه الابراج.